Bonsoir حبيباتي، j'espère que vous allez bien. حبيت نوري لكم la journée تاع البارح اللي رحت فيها عند دكتور عبيد. دكتور عبيد qui est un ami ملي كان هنا في الجزائر، donc ça fait 3 ans ملي راهو في اسطنبول. فتح une clinique ما شاء الله عليها، راهو هو يخدم هو ودكتور حوريه، هذيك حورية اللي دارت لي le prélèvement، ومن بعد هنايا دار لي شوية la vapeur باش دار لي l'hydrafacial اللي هو un nettoyage de peau profond، باش من بعد تيك كي يدير لي ال PRP ça donne un résultat meilleur que لو كان يديرها لي normal. Donc voilà, docteur Ubaid, c'est le représentant officiel تاع la marque La Rochelle. C'est une marque turque تاني. En même temps عنده une clinique، عنده بزاف بزاف les clients. Il fait tout ce qui est esthétique، يدير le nettoyage de peau، le PRP، le filler، botox et tout. Donc جاي في الفاتح في اسطنبول. انا ننصحكم de vous abonner عنده، ما تقولوش parce que رانا ساكنين هنا، parce que يجي نهار وين تروحوا. السلام عليكم، شوفوا مع من راني. السلام عليكم، مساء النور. هذا عبيد جزيري، كنت نعرفو كي كان في الجزائر وجاي يخدم هنا، et comme par hasard اليوم جيت عنده، تهلا فيا وتهلاني في la peau تاعي. هو على بالو، انت على بالك عبيد شنو هو ال point faible تاعي؟ c'est la peau. Donc عيط لي البارح في الليل قال لي لا راكي هنايا جوزي، juste نقول لك بصحة ولا هنا la clinique. والله الله يسلمك، بارك الله فيك، كنت تاني بصحتك. ويسلمك خويا، وان شاء الله المزيد من النجاح. ان شاء الله. عبيد، انا je suis très très fière de toi. نحب هكا كي ولاد بلادي يروحوا يخدموا في l'étranger و il a plein de clientes عرب، تراكا، les Marocains، les Tunisiens، c'est-à-dire même هما هنايا ماهمش يحسوا روحهم في الغربه. عبيد. كاينه ولا غير صح. ام يجوا عندك. عندنا une communauté اللي حنا ثاني مع les patients اللي يجوا كاين. عندك un groupe فيسبوك ولا؟ عندنا une page انستغرام. page انستغرام، page فيسبوك، ومن بعد ندير لكم كامل les pages. Donc الا جيتو زيارة جوزو عنده، ولا راكم ساكنين هنا او يتهلا فيكم وليد بلادكم عبيد. ان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير كي تحبط l'Algérie bien sûr.